السلام عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديدة. في الفيديو هذه ان شاء الله جبت لكم لو كور تاع لي زاربر في لو موديول الغوريثميك اي ستركتور دو دوني. نبداو بلا ديفينيسيون. واش هو ان اربر؟ ان اربر ايت اون ستركتور دو دوني نون لينيير. واش نقصدو هنايا بنون نون لينيير؟ سما راهي ستركتور دو دوني كيما لي ماهيش كيما لي ليست ولا لي بيل ولا لي فيل ولا لي طابلو ا اون ديمونسيون. داكور. دونك هذه لازم تركزوا عليها. كي سير ا ميموريزي دي دوني دون مانيير هيرارشيك. بون ستركتور دو دوني لوبجيكتيف تاعها واش هو؟ بيان سور سي لو ستوكاج دو دوني. علاه نخدمو حنا بلي ليست ولا بلي بيل ولا بلي فيل باش نستوكيو لي دوني. بصح لو ستوكاج دو دوني هذا في لي زاربر راح يكون نون لينيير، الحاجه الاولى. والحاجه الثانيه راح يكون دو مانيير هيرارشيك. واش معناتها هيرارشيك؟ معناتها فيه مستويات، كاين دي نيفو. من بعد نشوفوا في لي زيكزامبل تفهموا مليح واش معناتها هيرارشيك هذه. الوغ واش ثاني؟ ان غراف ان اربر سي ان غراف. علاش نقولوا ان اربر سي ان غراف؟ اللي قراو تيوري دي غراف ويعرفوا لي غراف على بالهم واش معناتها لي غراف. دونك اذا تعرفوا واش هما لي غراف، باسكو ما نقدرش نشرح لكم في لو كونتكست هذا واش هو ان غراف، بصح اللي يعرفوا لي غراف ان اربر سي ان غراف سون سيكل. يعني سي ان غراف اللي ما نقدروش ندورو فيه. ما تقدرش مثلا تروح من ان بوين دور وترجع لو بوين هذاك، ما كانش. داكور. ما كانش كيفاش تدور في الاربر. دونك سي ان غراف سون سيكل، و شاك نو في الاربر هذا او بلوس ان بريديسيسور، يعني عنده حاجه وحده تسبقو. كون نفرضوا باغ اكزومبل هاك عندنا قلنا احنا عندنا دي نيفو، قلنا هكذا شاك كيما راكم تشوفوا كاين دي نيفو. دونك هذا نقدروا نسميوه النيفو الاول. هذا النيفو الاول، هذا النيفو الثاني، هذا النيفو الثالث. داكور. شاك نو هذو نسميهم دي نو، هذو هما لي نو، هذا وهذا وهذا باغ اكزومبل، هذا اللي سيركل هذو سي لي نو. شاك نو عنده او بلوس ان بريديسيسور، يعني كاين فرد حاجه تسبقو. كيما لو نو هذا باغ اكزومبل، هزو لو نو هذا باغ اكزومبل عنده فرد واحد يسبقو. هذا عنده فرد واحد يسبقو هو هذا. هذا عنده فرد واحد يسبقو هو هذا. وهذا عنده فرد واحد يسبقو هو هذا. داكور. دونك chaque nœud a au plus un prédécesseur. De manière plus simple, il est constitué d'éléments que l'on appelle souvent des nœuds. بالانجلي نسميهم نود والفرنسي nœud. Ou sommets. Des nœuds et des sommets tels que le premier nœud s'appelle racine. كما رسمت لكم هذا وين الاول خلاص اللي الفوق في النيفو الاول نسميوه لا راسين. La racine c'est un nœud qui n'a pas de paire. تسمى لا راسين ما عندوش بريديسيسور كما قلنا هنا. لا راسين ما عندهاش بريديسيسور، ما عندهاش حاجه تسبقها. داكور. دونك ركزوا على هذه. راسين ما عندهاش بير. كي نقولوا بير كيف بريديسيسور. Un fils un nœud peut avoir 0, 1 ou plusieurs sous-nœuds, les fils. ان اللي قبلو نسميوه لو بير تاعو، واللي يجيو بعدو نسميوهم لي فيس. لي فيس يقدروا يكونوا زيرو، يقدروا يكونوا واحد، ولا يقدروا يكونوا بليزيور، يعني ما. داكور. دونك نعاود دو مانيير جينيرال ان عنده ان بير و زيرو ولا بليزيور فيس. داكور. لا راسين راهي كا بارتيكولير. لا راسين ما عندهاش بريديسيسور. ان فيس نا كان سول بير. هذه باينه، هذه قلناها هنا. ان نو او بلوس ان بريديسيسور. ان فيس نا كان سول بير. لي فeuilles واش هما؟ سون دي نو كي سون او بو دي برانش اي كي نون با دو فيس. لي فeuilles هما الاخرين خلاص النيفو الاخر في الاربر. النيفو الاخر في الاربر نسميهم لي فاي. واش هي الحاجه اللي تميز لي فاي؟ ما عندهمش لي فيس.
ما عندهمش دي نو بعدهم ولا تحتهم ولا في نيفو تحتهم، هما النيفو الاخر هما الاخرين، ما عندهمش لي فيس. داكور. وكاين لا نوسيون دو فرار. وش هما لي فرار؟ دي نو كي سون كي اون لو ميم بير. يا اخي حنا في الحياه وكي تسمي واحد خوك هو ولد باباك ولد امك ثاني، كيف لي زاربر لي نو اللي عندهم لو ميم بير نسميهم لي فرار. داكور. يعني هادو تسميات بسيطة. عندكم لا راسين هو الأول خلاص، عندكم لي فوي هما الأخرين خلاص، وعندكم بيناتهم دي نو نورمال. يعني دي نو عندهم دي بريديسيسور، ان بريديسيسور اي دي فيس. دركا اللي راهم جايين في لو ميم نيفو وعندهم لو ميم بير نسميوهم لي فرار. هذا ما كان، هادو دي ترمينولوجي برك يعاونوكم بعدا كي تقراو لي كور ولا كي تقراو دي زالغوريتم ولا تفهموا هاد لي تيرم.